السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال في الهندسة. أوجد طول ضلع المثلث. معنا هنا في مثلث معلوم ضلعين أطولهم طول ضلع منهم 4 سنتيمتر والضلع الآخر هنا 6 سنتيمتر، وفي الداخل هنا موجود زاوية ألفا، وهنا في الأعلى الزاوية دي تكون ضعفها 2 ألفا، وهنا المطلوب إيجاد طول هذا الضلع. وهذه هي كل المعطيات الموجودة معنا في المثلث. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبتدي إن احنا نضع الأحرف على المثلث، مثلث A B C. طبعا زاوية A هنا المطلوب إيجاد، هنا نكتب برضو المطلوب A B هي المطلوب إيجاد طوله الضلع ده. طيب انت عندك هنا ان زاوية A اهي دي من المعطيات بنكتبها. زاوية A بتساوي 2 زاوية A B اللي هي بتساوي 2 ألفا. دي مين؟ زاوية A 2 ألفا. طيب هنبتدي أول خطوة إن احنا ننصف زاوية A، ننصف زاوية A. وطبعا هنا بإنزال قطعة مستقيمة، هنا الزاوية دي تكون دي ألفا ودي ألفا، لكن هنا الضلع اللي تحت ده مش معناه إن هو اتنصف، يكون بالتساوي عشان نكون الأمور واضحة. تمام؟ طيب يبقى هنا عندنا الزاوية دي ألفا والزاوية دي إيه؟ ألفا. طيب وفي حاجة تانية كمان، احنا ممكن هنا الزاوية اللي هنا هنسمي النقطة دي الأول دي، هنا النقطة دي. الزاوية دي زاوية خارجية عن المثلث، يعني 2 ألفا، يبقى الزاوية دي بتكون 2 إيه؟ ألفا. طيب احنا عندنا المثلث A B C اللي هو المثلث الكبير اللي معانا ده. طبعا أي مثلث مجموعه 180 درجة. طب الزوايا الموجودة معانا كانت في إيه؟ 2 ألفا اللي هي زاوية A، زائد زاوية ألفا اللي هي B، زائد زاوية C. كل ده هيساوي لك 180 درجة. طب يبقى 2 ألفا بتساوي إيه؟ بتساوي 180 ناقص الكلام ده كله، ناقص ألفا ناقص زاوية C. طيب عندك مثلث آخر، المثلث اللي احنا هنركز معاه A D C، A D C اللي هو المثلث اللي هنا ده. المثلث ده برضو أي مثلث بيكون مجموع زواياه 180 درجة. انت عندك هنا الزوايا اللي متواجدة معانا، هنا ألفا فوق اهي، ألفا زائد 2 ألفا اللي هي الزاوية اللي انت جبتها دي، اللي هي كانت تعتبر زاوية دي اهي، زائد زاوية سي بتساوي 180 درجة. يعني زاوية دي بتساوي 180 درجة. أنا بثبتها بطريقة تانية يعني، ناقص زاوية سي ناقص ألفا، دي بتساوي إيه؟ 2 ألفا، لأنها زاوية إيه؟ خارجية عن المثلث. وبالتالي إحنا كده عندنا المثلث A B C والمثلث A D C. في ايه؟ زاوية A B C بتساوي زاوية C A D بتساوي ألفا. جميل جدا. وزاوية A C B بتساوي زاوية A C D. طيب كل ده بيقودنا لإيه؟ بيقودنا إن المثلثين مالهم؟ إن المثلثين مثلث هنا A B C بيشابه مثلث A D C. وطالما في تشابه يبقى انت عندك هنا هناخد بقى الأضلاع A B على A D بيساوي A C على D C، وبيساوي أيضا B C على A C.
واحنا هنركز على ان ال AC على ال DC هتساوي BC على ال AC. طب هنا ال AC اهو ال AC موجود ب4 على ال DC ده اللي احنا عايزين نوجده DC، لان انا عايز اوجد الضلع ده والضلع ده، تمام. فبالتالي هنا دي بتساوي هنا البي سي اهو، البي سي ب6، كل البي سي ب6 اهو، على الاي سي، الاي سي موجود ب4. يبقى بالتالي نقدر نقول لو ضربنا طرفين في وسطين يبقى 6 دي سي بتساوي 4 في 4 ب16. يعني اذا ممكن نقول ان الدي سي هتساوي كام؟ بتساوي 16 على كام؟ 16 على الستة. 16 على 6 باختصار بسط ومقام على الاتنين، يبقى فوق 8 على كام؟ 8 على 3. يعني إذا الدي سي بتساوي 8 على 3، يبقى الجزء ده طلع لي ب8 على 3. والبي دي، البي دي بيساوي البي سي كله اهو، ناقص مين؟ ناقص الدي سي. يعني هنا بيساوي البي سي هنا كله كان كام؟ 6. 6 ناقص كام؟ 6 ناقص اللي انت جبتها دي 8 على 3. دي بتساوي هنا المقام هيكون 3 على 1 3، 18 ناقص هنا 8 يبقى بتساوي 10 على 3. يبقى اذا جبنا دي كمان اهي ب10 على كام؟ على 3. ده مين؟ البي دي. واحنا هنا كان عندنا ان ال A B على ال A D، ال A B اهو على ال A D هنا بيساوي A C على ال D C، على ال D C. طب ال A B اللي انا محتاجه، فطبعا ده A B اهو، ده احنا ده بنبحث عنه، على كام؟ A D. فين ال A D اهو؟ ال A D. واحد هيقول لي هيساوي كام؟ هقول له 10 على 3. طب هتقول لي ليه؟ هقول لك لان هو داخل مثلث، هنا دي زاويه الفا ودي زاويه الفا، يعني اذا الضلع ده لازم يساوي الضلع ده، تمام، لان هنا زاويتين متساويين، يبقى اذا مثلث متساوي ايه؟ الساقين. فبالتالي هنكتب 10 على كام؟ على 3 بتساوي الاي سي موجوده في المعطيات 4 على هنا موجود الدي سي جبناها 8 على كام؟ على 3. طيب المنظر ده نتصرف فيه ازاي؟ زي ما انت شايف كده عادي جدا. هنا التلاتة اللي تحت دي هنضربها في الاي بي، يبقى هنا 3 اي بي. جميل. على كام؟ ال10 اللي هنا دي اهي بتساوي، نضرب ال3 في 4 فوق، 3 في 4، وال8 اللي هنا دي تبقى ايه؟ تحت. كنا شرحنا درس في الكسور بالشكل ده، ممكن تطلع عليه في مجلد الكسور. طيب هنا هنختصر التلاتة دي مع التلاتة اللي هنا بالسلامة، يبقى إذا ال A B اللي أنا محتاجه طبعا بيساوي هنا ال10 تضربها في 4 فوق في البسط، أدي 10 في 4 على كام؟ على ال8، يعني بتساوي 40 على ال8، يعني بتساوي كام؟ 5. يبقى ال A B هتساوي 5 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.